سلام سلام حبوباتي، le plaisir pour moi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حنديروا اليوم تحلية قنبلة، يعني مختلفة تماما عن التحليات اللي تعرفوها. نبداو بسم الله على بركة الله بالمقادير. بعد ما قشرت زوج حبات بنان وقصيتهم هكا des petits morceaux كيما راكم تشوفوا، راح نجيب كاسرول ونحط فيها هذاك البنان اللي قطعته ولا اللي قصيته، ونحط فيه نسلي كراميل. عندي قريب كاس صغير، وعندي باطا yaourt nature. حنخلطهم بال bras mixeur كيما راكم تشوفوا هكا حتى يتخلطوا لي مع بعضهم الكل، حتى نتحصل على القوام هذا. وراح نضيف لهم كاس 240 مليلتر وربع حليب، نحركهم هيك مع بعضهم مليح حتى يوليو une crème كيما راكم تشوفوا. ونضيف لهم زوز ملاعق كبار تاع النشا ها كيما راكم تشوفوا هكا، ونزيد نحركهم كيف كيف باش يتحل النشا تاعي في la crème تاعي كيما راكم تشوفوا. راح نحطها دركا على نار متوسطه حتى تعقد لي، juste ما تعقد لي وهي سخونة على النار. نضيف لها زوز ملاعق تاع زبدة كيما هكا وندوبها معاها. ها انا كملت حصلت على القوام هذا. راح نجيب un moule وجبت biscuit chocolat كيما راكم تشوفوا رقيق هكا باهي، وراح نبلو في الحليب ونديرو كطبقه. dessert تاعنا هذا راهو فيه عده طبقات، راح نديرها هكا على زوج طبقات مع بعضهم بعد بسكوي باش تجيني la base كيما نقولوا متماسكة. هاي ليكم درتهم كل عدلتهم، وحطيت la crème تاعي اللي وجدتها كطبقة كيف كيف تانية. راح نوزعها على ال gâteau biscuit كامل هكا، ما نخليش هيك فراغات كيما راكم تشوفوا، نحاول نعدلها مليح. وديروا حسابكم تخليو la crème للطبقات الاخرى كيما نقولها زوز ملاعق يكفيوني. راح نوزعها ونزيد لها طبقه فوق منها تاع ال gâteau biscuit. هادي حندير طبقه واحدة برك ماشي زوز بسكوي مع بعضهم. هاي ليكم راح نحاول نوزعها كيف كيف على la crème كاملة، ونزيد لها كيف كيف طبقه رابعه تاع la crème كيف كيف، نعدلها ونحاول نوزعها نفس الطريقة اللي درتها قبل، ونزيد لها طبقه خامسة تاع ال gâteau biscuit. هاي ليكم نعدلو هذه الطبقة الاخيرة تاع la crème، راح نحطها كاملة نبزعها كاملة فوق le gâteau تاعي بسكوي ونحطها تبرد 20 minutes. انايا جمدت لي، هاي ليكم وجدت. هاي ليكم جبت انايا chocolat noir، وانتم اختياري الشوكولا، راح نزينها بالشوكولا هكا ونربيها. وهاي ليكم وجدت التحلية تاعنا. درك نوريكم الشكل تاعها من الداخل، ندوقوها مع بعضانا وجربوها والله ما تندموا حبوباتي. بريستيج يعني والله راقية جدا هذه التحلية. شوفوا من الداخل كيف ما هاي لكم التحلية تاعنا حبوباتي، بنا ما نحكي لكمش والله روعه مختلفة خلاه. رمضان مبارك وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. ولا la vidéo ديروا j'aime ديروا abonner، وش نقول لكم سلام سلام au plaisir حبوباتي.